بونجور. هاد الحصة فهي حصة الرياضيات وخاصة بتلاميذ السنة الأولى علوم رياضية فقط. إذا الدرس الثاني مفهوم المجموعات. notion des ensembles. إذا الدرس تنقسم لجوج ديال الأجزاء: المجموعات، ثم بعد ذلك غادي نطرقو الجزء الثاني اللي هو التطبيقات. إذا نبداو أولا نعطيو بعض الرموز اللي تستعمل في هذه المجموعات، يعني دي فوكابولير. نعتبرو واحد المجموعة أو، إذا ليكن أو مجموعة. إذا بما أن أو مجموعة، إذا أو est un ensemble، إذا فهي تتكون من عناصر، وهاد العناصر كنا مثلا نسميوها إكس. إذا إكس تنقولولو عنصر من المجموعة أو. إذا تناخدو دائما واحد المجموعة، وهاد المجموعة فهي تتكون من واحد العناصر، وهاد العناصر كنا نسميوها إكس. إذا عندنا ان انسومبل و إكس تنسميو لي زيليمون دو سيت انسومبل. إذا تنكتبو مثلا أن إكس ينتمي إلى أو. إذا هذا كنا نستعمل فيه مثلا يكافئ. إذا إكس عنصر من أو، فهو يعني أن إكس ينتمي إلى أو. إذا إكس appartient à أو، c'est que X est un élément de l'ensemble أو. إذا هذه المجموعة أو مثلا فيمكن لي نكتبها على واحد الأشكال. مثلا المجموعة أو يمكن لي نكتبها تتكون من العناصر التالية: صفر، ناقص 3، مثلا بي، مثلا 1/2. إذا هذه مجموعة أو وتتكون من هذه العناصر التالية. إذا صفر، ناقص 3، بي، 1/2، فهي العناصر المكونة لهذه المجموعة. إذا 0 moins 3 b 1/2، ce sont des éléments dans E. Je peux écrire l'ensemble, par exemple F égale. إذا ناخذ واحد المجموعة F يمكن لي نكتبها على الشكل التالي: مثلا X ينتمي ل Z، بحيث القيمة المطلقة ل X فهي أصغر قطعا من 2. إذا أي مجموعة فهي يمكن لها تكتب على أي شكل من هذه الأشكال هذه أو أشكال أخرى. إذا ما يهمنا في هذه الفقرة فهو الكتابة اللي مكتوبة عليها هذه المجموعتين. إذا نمشيو للمجموعة أو، يعني لونسومبل أو. لاحظوا هاد المجموعة هادي
فاحنا كتبنا جميع العناصر. إذن هذه المجموعة فهي كتبناها بتفصيل. إذن كتابة المجموعة بتفصيل. On a défini cet ensemble en extension. Par contre ici يعني في هذه المجموعة هذه فلاحظوا أن هاد العناصر المكونة لهذه المجموعة فحددنا واحد العلاقة اللي تتميز بيناتهم، هي القيمة المطلقة د x أصغر قطعة من جوج و x ينتمي لزد. إذن هاد العناصر هذه اللي تنتمي لهاد المجموعة f فحددنا بيناتهم واحد العلاقة اللي تتميزهم. إذن فهاد المجموعة قمنا بالكتابة ديالها بإدراك. إذا يمكننا نكتبوا واحد المجموعة سواء بتفصيل وذلك بتحديد جميع العناصر اللي تتكون هذه المجموعة، أو يمكننا كذلك نكتبوا مجموعة بإدراك، يعني بتحديد واحد العلاقة مميزة بين هاد العناصر المكونة لهذه المجموعة. إذا بالنسبة لهذه المجموعة تنقولوا on a défini l'ensemble en extension et dans l'ensemble F on a défini en compréhension. donc هاد جوج ديال الطرق باش تنكتبوا واحد المجموعة، إذا سواء بتفصيل en extension أو بإدراك en compréhension. إذا كخلاصة لهذا الشيء اللي درنا هنايا، فاللي خصكم تعرفوا أن يمكن كتابة مجموعة سواء بتفصيل أي بتحديد جميع عناصر هذه المجموعة، أو يمكن كتابة مجموعة بإدراك وذلك بتحديد واحد العلاقة مميزة لعناصرها، بحال العلاقة اللي عندكم هنايا أن القيمة المطلقة ل x أصغر قطعة من جوج. بطبيعة الحال x ينتمي إلى z. إذن on peut définir un ensemble par deux méthodes, soit en extension, on donne la liste de tous les éléments de cet ensemble, soit en compréhension. En compréhension, on donne une propriété qui caractérise les éléments de cet ensemble. Comme ici, dans l'ensemble F, la valeur absolue de x est inférieure strictement à 2. Avec x, bien sûr, un élément qui appartient à l'ensemble Z. Donc on a donné ici une propriété qui caractérise les éléments x de l'ensemble F. الآن غادي نحاولوا نشوفوا بعض الأمثلة باش نفهموا هاد الكتابة بالتفصيل والكتابة بالإدراك، يعني définir un ensemble en extension et en compréhension. ناخذوا واحد المجموعة مثلا A
ناخدو مثلا N ينتمي إلى ان إطوال بحيث N أصغر من أو يساوي العدد جوج. إذن هذه واحد المجموعة A. وناخدو مجموعة B، ناخدو مثلا X ينتمي للمجموعة Z بحيث مثلا القيمة المطلقة ديال X ناقص واحد فهي صغر قطعا من 5. إذا لاحظوا فهادو جوج ديال المجموعات، المجموعة A والمجموعة B، وكملاحظة فهاد المجموعتين بجوج فهو مكتوبين بإدراك. إذا لاحظوا على أن كاينة واحد العلاقة مميزة بين عناصر المجموعتين. إذن هاد les deux ensembles sont définis en compréhension. Pourquoi? Parce que on a donné aux deux ensembles une propriété qui caractérise les éléments de chaque ensemble. الآن غادي نمشيو نحاولو نكتبو هاد جوج ديال المجموعات هادو بتفصيل. إذا لاحظوا ملي تكون عندي مجموعة مكتوبة بإدراك يعني اون كومبريهنسيون، وغادي نحاولو نكتبوها بتفصيل يعني اون كومبريهنسيون. إذا المجموعة A هنايا غادي تساوي، إذا لاحظوا N فهي تنتمي لN نجمة، وعندي N أصغر من أو يساوي جوج. إذا غادي نحدد العناصر N اللي تنتمي لN نجمة واللي صغر أو تساوي العدد جوج. إذا N فهي مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. إذا N فهو غادي ياخد القيمة واحد أو جوج فقط. لأن N فهو موجب. Donc les éléments de l'ensemble A qui sont inférieurs ou égaux à 2 et appartiennent à l'ensemble N étoile, c'est 1 et 2. Pour l'ensemble B، إذا بالنسبة للمجموعة B فلاحظوا هنا عندي القيمة المطلقة ديال X ناقص واحد أصغر قطعا من 5. وحنا عارفين على أن ملي تتكون القيمة المطلقة ديال X صغر من A فإن X فهو محصور بين ناقص A و A. إذا X ينتمي ل Z تل كو بحيث X ناقص واحد غادي يكون محصور بين ناقص 5 والعدد 5. ونحاولوا نجبدوا X. إذا عندي هنا ناقص واحد غادي نزيد المقابل ديالو هو زائد واحد، ناقص 5 زائد واحد فهي ناقص 4. X 5 زائد واحد فهي 6. والآن يمكن لي تجبد العناصر اللي تنتمي لزد ومحصورة بين ناقص 4 و 6. إذا فإكس فهو غادي ينتمي
إذا هنا لاحظوا عندي قطعا، إذا العدد ناقص 4 فما تنتميش للمجموعة بي. نفس الشيء هنايا 6 بما أن قطعا فالعدد 6 فهو لا ينتمي إلى بي. إذا العناصر اللي محصورة بين ناقص 4 و 6 وتنتمي للمجموعة زد فغادي تبدا من العدد ناقص 3. إذا ناقص 3 ناقص 2 ناقص 1 0 1 2 3 4 حتى العدد 5. إذا هذه هي العناصر اللي تنتمي للمجموعة بي وتتحقق ليها هذا الشرط هذا: قيمة مطلقة إكس ناقص 1 أصغر قطعا من 5 بطبيعة الحال بحيث إكس ينتمي للمجموعة زد. إذا المجموعة بي فهي ناقص 3 ناقص 2 ناقص 1 0 1 2 3 4 والعدد 5. إذا لاحظوا الآن أن المجموعة بي والمجموعة أ فكانوا مكتوبين بإدراك وكتبناهم بتفسير، يعني كانت واحد العلاقة مميزة بين عناصر هذه المجموعتين. ولاحظوا الآن بالنسبة لهذه الحالة وهذه الحالة فإحنا كتبنا جميع العناصر اللي تنتمي للمجموعة أ، وملي تنقوموا بتحديد جميع العناصر اللي تنتمي لواحد المجموعة فبطبيعة الحال تنكونوا حددناها بتفصيل، يعني en extension. الآن نمروا لواحد التمرين. ناخدو واحد ليكزيرسيس باش نفهمو هاد الفقرة اللي درنا ديال اكتب بتفصيل واحد المجموعة. إذا اكتب المجموعات التالية بتفصيل. إذا هذا هو السؤال: écrire les ensembles suivants en extension. إذا ناخذ المجموعة الأولى، المجموعة A n ينتمي إلى n نجمة بحيث n أصغر من أو يساوي عدد 14 و n زوجي. إذا هذا هو الشرط اللي تتحقق ليا هاد المجموعة. إذا n inférieur ou égal à 14 et n est un nombre pair. إذا لاحظوا هنا راني خدام مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية المحرومة من الصفر. إذا أول عنصر في هذه المجموعة فهو واحد. إذا n إلا جينا غير لهنايا نكتبو غادي تكون محصورة هي أكبر من أو يساوي واحد، لأن مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية وما دخلش فيها العدد صفر، وأصغر من أو يساوي 14 بحيث n غادي يكون زوجي يعني بير. إذا الأعداد المحصورة بين 1 و 14 وهي أعداد زوجية فهي الأعداد 2 4 6 8 10 و 12. إذا المجموعة أ فهي سهلة. إذا عندي 2 4 6 8 10 12
و14. إذا ردوا بالكم من هنايا الصفر ما تينتميش للمجموعة، إذا لاحظوا الصفر ما كاينش في المجموعة. ثانيا خصكم تردوا بالكم من هاد أصغر من أو تساوي قطعا. هنا عندي أصغر من أو تساوي، إذا 14 فهو ينتمي إلى المجموعة لأنه زوجي. كون كانت هنا قطعا فبطبيعة الحال 14 ما غاديش ينتمي لهاد المجموعة. بالنسبة للمجموعة بي تكون من العناصر إكس أس 2 إكس، بحيث إكس تنتمي واحد مجموعة ناقص واحد واحد وناقص جوج جوج. إذا هذه هي المجموعة بي. إذا لاحظوا المجموعة بي فهي تتكون من هاد العناصر هادي. إذا هنا فين تردوا بالكم، هنا قلنا المجموعة أ تتكون من العناصر اللي هي ان، وقمنا بتحديد ان. الآن هاد المجموعة بي فهي تتكون من هاد العناصر، من إكس أس 2 ناقص إكس. هادو هما العناصر اللي تتكون منها المجموعة بي. إذا حاولوا تنتبهوا. إذا بحيث إكس ينتمي لهاد المجموعة. إذا إلا خدينا مثلا واحد العنصر، مثلا إلا خدينا عنصر إكراك ينتمي إلى بي، فإن إكراك يساوي إكس أس 2 ناقص إكس. إذا إلا خدينا إكراك تنتمي لبي فإكراك فغادي يساوي لنا إكس أس 2 ناقص إكس. بطبيعة الحال بحيث إكس تنتمي لديك المجموعة. إذا أنا العناصر اللي غادي نحدد دابا العناصر المكونة للمجموعة بي فهي العناصر إكراك ماشي إكس. إذا هي هاد العناصر هادي. إذا ردوا بالكم من العناصر اللي تتكون واحد المجموعة. إذا لاحظوا الآن إكس أس 2 ناقص إكس بحيث إكس ينتمي لهاد المجموعة، فلاحظوا أن إكس غادي ياخد القيم ناقص واحد واحد ناقص جوج جوج. إذا غادي نجيو لهاد إكس أس 2 ناقص إكس اللي هي هنا إكراك ديالنا، وغادي نبقاو نعوضو إكس بناقص واحد ونحسبو إكراك، نعوضو إكس بواحد ونحسبو إكراك، نعوضو إكس بناقص جوج ونحسبو إكراك، ونعوضو إكس بجوج ونحسبو إكراك. وهادو هما العناصر اللي تنتميو للمجموعة بي. إذا يمكنلكم تجبدوها مباشرة، تجيو لهنا وتعوضوا، ويمكنلكم تستعملوا هاد الطريقة. تعتبروا واحد العنصر إكراك ينتمي لبي بحيث إكراك تساوي إكس أس 2 ناقص إكس، وتحددوا القيم ديال إكراك. إذا إلا عوضنا إكس بناقص واحد، ناقص واحد أس 2 واحد، واحد ناقص ناقص واحد هي واحد زائد واحد هي جوج. بالنسبة لواحد، واحد أس 2 واحد ناقص واحد هي صفر. ناقص جوج، ناقص جوج أس 2 4، 4 ناقص ناقص جوج هي 4 زائد جوج هي 6. بالنسبة لجوج، جوج أس 2 4، 4 ناقص جوج هي العدد 2. ولاحظوا أن العدد 2 فهو عندي كتبتو هنايا، إذا ميمكنليش نعاود نكررو. إذا المجموعة تتحتوي على واحد العناصر اللي غادي تكون مختلفة. ميمكنليش نكتب جوج صفر ستة جوج. إذا العناصر المكونة للمجموعة بطبيعة الحال تتكون كلها مختلفة على بعضياتها. نمروا الآن للمجموعة سي. إذا المجموعة سي إكس ينتمي إلى المجموعة زد بحيث إكس أس 2 زائد إكس ناقص جوج أصغر قطعا من صفر. إذا هذه هي المجموعة سي. إذا لاحظوا فهي مكتوبة بإدراك و كومبريهنسيون،
وحنايا غادي نكتبوها اون اكستونسيون يعني بتفصيل. اذا هنا لاحظوا بان كاينه واحد العلاقه بين عناصر هذه المجموعه. اذا لاحظوا الان ف غادي نحدد العناصر اكس تتحقق ليها هذا الشرط، وهذا الشرط فهو معادله من الدرجه الثانيه. اذا غادي نحسبوا المميز دلتا ونجبدوا هاد العناصر اكس. اذا دلتا غادي يساوي واحد والاستثناء اللي هي واحد ناقص 4 في واحد في ناقص جوج هي 4 في جوج هي 8. إذا دلتا فهو 9. إذا بما أن دلتا موجب فهاد المعادلة هادي إكس استثناء زائد إكس ناقص جوج فهي تقبل حلين مختلفين. إذا هاد الحلين غادي نسميهم إكس واحد غادي يساوي ناقص واحد زائد 3 على جوج اللي هي واحد، والحل الثاني بطبيعة الحال إكس جوج يساوي ناقص واحد ناقص 3 على جوج اللي هي ناقص جوج. إذا هاد إكس ان إكس دو هما لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديالي. إذا لاحظوا الآن فبما حددنا الحلول بما أن عندنا متراجحة يعني واحد الانيكواسيون فغادي نمشيو مباشرة لجدول الإشارة. غادي نديرو واحد طابلو دو سين. هاد جدول الإشارة فتنديروه فقط في حل متراجحة. بالنسبة لحل المعادلة فما تنديروش. إذا لاحظوا عندي موان لانفيني الجذور العدد الصغير هو ناقص جوج والعدد الكبير هو العدد واحد زائد لا نهاية وهنايا غتكون عندي المعادلة إكس أس اثنان زائد إكس ناقص جوج. إذا هنا عكس إشارة أ ناقص زائد زائد. إذا لاحظوا الآن الرمز للمتراجحة فهو أصغر قطعا من الصفر. إذا هذا المجال هذا إذا المجموعة سي غتصبح ليا بهذا الشكل التالي. سي تساوي فإكس ينتمي لزد بحيث لاحظوا بأن هنايا غادي يولي عندي إكس ينتمي ناقص جوج واحد. إذا الآن إلا بغيتو ديروها مثلا في الوسط إذا إكس محصور ما بين ناقص جوج وواحد و إكس فهو ينتمي لزد. إذا غادي نجبد الأعداد الصحيحة النسبية لي زونتي غولاتيف entre moins 2 strictement et 1 strictement. إذا غادي نجبد الأعداد الصحيحة النسبية المحصورة ما بين ناقص جوج قطعا وواحد قطعا. إذا فهي سهلة. إذا هاد العناصر فهي ناقص واحد و الصفر. إذا موان زيرو. إذا نمرر لواحد المجموعة دي إكس ينتمي لأ بحيث إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد فهو يساوي الصفر. إذا الآن هنا عندنا مجموعة مكتوبة بإدراك أون كومبريهنسيون وغادي نحاولو نجبدوها بتفصيل أون إكستونسيون. إذا لاحظوا غنقلبو
على العناصر إكس اللي تتحقق ليها هاد الشرط. غادي نجبدو لي زيليمون إكس دو ان كي فيغيفيون سيت كونديسيون. نلاحظو هنا عندي إيكواسيون دوزيام دوغري، يعني معادلة من الدرجة الثانية، فغادي نجبد دلتا المميز. كاين طرق أخرى إلا بغيتو ديروها. إذا 1 ناقص 4 بواحد في 1 بطبيعة الحال 4 اللي هي ناقص 3. إذا لاحظوا دلتا فهو سالب. إذا بما أن دلتا سالب فإن المجموعة دي هي المجموعة الفارغة. إذا دي هي لونسومبل فيد كار دلتا نيجاتيف، لأن دلتا فهو سالب. إذا لاحظوا فالمجموعة الفارغة فهي كذلك مجموعة. إذا المجموعة الفارغة لا تحتوي على أي عنصر. إذا هي المجموعة الفارغة التعريف ديالها في درس المجموعات. فالمجموعة الفارغة فهي مجموعة لا تحتوي على أي عنصر. Alors l'ensemble vide est un ensemble qui ne contient aucun élément. نمروا الآن المجموعة E. إذا المجموعة E تساوي X ينتمي ناقص جوج بي بحيث X تساوي بي على 6 ناقص كابي على 3 و يعني A K appartient à Z، يعني K ينتمي ل Z. إذا هذه مجموعة مكتوبة بإدراك، يعني en compréhension، وحنايا غادي نحاولو نكتبوها بتفصيل en extension. إذا لاحظوا عندي هنا العناصر اللي تكون هاد المجموعة اللي غادي نجبدو فهي عناصر إكس اللي تنتمي لهاد المجال، بحيث أن إكس تساوي بي على 6 ناقص كابي على 3 و يعني إي كا ينتمي إلى زد. إذا باش نجبدو العناصر إكس خصنا أولا نجبدو العناصر كا اللي تنتمي لزد. إلا جبدنا العناصر كا اللي تنتمي لزد، إذا بطبيعة الحال غادي نعوضوها هنايا وغادي نلقاو العناصر إكس. إذا عندنا إكس فهو محصور ما بين ناقص جوج بي وما بين بي، وغادي نقومو بتعويض إكس بالقيمة ديالو اللي هي بي على 6 ناقص كابي على 3 غادي يكون محصور ما بين ناقص جوج بي و بي. وهادشي شتوه في الترون كومان، يعني في جذع مشترك في الحساب المثلثي تريغونومتريك. إذا لاحظوا بأن بي كاينة هنا وهنا وهنا، فغنختزلو بها لأنها موجبة. ناقص جوج أصغر من أو يساوي 1 على 6 ناقص كا على 3 أصغر من 1. وبواحد التعطيل بسيط فغادي نجبدو القيم ديال كا. إذا ناقص جوج ناقص 1 على 6 ناقص كا على 3 1 ناقص 1 على 6. فدائما تنزيدو المقابل ديال هاد العدد باش نتخلصو منه. إذا هنا ناقص 13 على 6 ناقص ك على 3 وهنايا
5 على 6. إذا غادي نحاول نضرب كلشي في 6 غتعطيني ناقص 13 ناقص 2 5. إذا الآن غادي نقسم على ناقص 2 ولكن ردوا بالكم فهو عدد سالب. إذا هادو غادي يتقلبوا، ناقص 13 على ناقص 2 فهي 13 على 2، و5 على ناقص 2 فهو ناقص 5 على 2. وبما أن ك ينتمي زاد، يعني ك أبارتيان زاد، فغادي نجبدو الأعداد الصحيحة النسبية لي زونتي غولاتيف اللي ما بين ناقص 5 على 2 و 13 على 2. إذا ك فهو ينتمي لهاد المجموعة. فبطبيعة الحال اللي معرفش يحددهم هنايا يمكن له يرجعهم بالفاصلة. فناقص 5 على 2 هي ناقص 2.5 و 13 على 2 هي 6.5. إذا الأعداد اللي محصورة يعني ما بين ناقص 2.5 و 6.5 هي هاد الأعداد. إذا ناخد الأعداد الصحيحة النسبية. كون كان عندي ك ينتمي لN فبطبيعة الحال غناخد من 0 حتى 6. إذا هنا بقاو تردو بالكم ملي تبغيو تجبدو ان إليمون يعني واحد العنصر، ردو بالكم دائما المجموعة اللي تنتمي لها. راه مثلا لو كان غير خداو ك ينتمي لزاد نجمة، لاحظوا خصنا نحيد 0. بطبيعة الحال حنا في بداية الدرس فيلا تنكتبو واحد المجموعة بالتفصيل، من بعد فاش نتعمقو في الدرس فهاد المجموعة هادي غادي نخدمو بها. يعني إلا خرجتيها خطأ فبطبيعة الحال الأسئلة الأخرين اللي جايين موراها غادي يخرجو خطأ. إذا الآن عندي القيم ديال ك غادي نعوضها بهاد العدد. إذا غادي نعوض ك بهاد القيم وغادي نجبد العناصر ديال إكس. إذا ك فهو تنتمي قلنا المجموعة من ناقص 2 حتى 6. إذا غادي نحاولو نجبدو إكس بالاعتماد على قيم ك. إذا بالنسبة لإكس فهو بي على 6 ناقص كابي على 3. إذا هو بي على 6 ناقص 2 كابي على 6. إذا نحاولو نخدمو بهاد الثانية لأنها ساهلة فاش نبغيو نعوضو ك. إذا المجموعة أو فغادي تساوي، نبداو بالتعويض، ك يساوي ناقص 2 يعني 4 بي زائد بي فهي 5 بي على 6. بالنسبة لناقص 1 هي 2 بي زائد بي هي 3 بي على 6 بالاختزال هي بي على 2. بالنسبة لصفر فهي بي على 6. بالنسبة لواحد بي ناقص 2 بي هي ناقص بي على 6. بالنسبة لجوج بي ناقص 4 بي هي ناقص 3 بي على 6 وبالاختزال هي ناقص بي على 2. بالنسبة لثلاثة بي ناقص 6 بي هي ناقص 5 بي على 6. ك يساوي 4 بي ناقص 8 بي هي ناقص 7 بي على 6. بالنسبة لك يساوي 5
بي ناقص 10 بي فهي ناقص 9 بي على 6 وبالاختزال هي ناقص 3 بي على 2. والعدد الأخير 6 بي ناقص 12 بي هي ناقص 11 بي على 6. وهذه هي المجموعة أو. نمرو الآن لواحد المجموعة أخرى غادي يكون فيها الطونجونت. إذن إكس ينتمي ناقص بي جوج بي بحيث طونجونت ديال جوج إكس فهو يساوي 1. إذا غادي نحاول نكتب هاد المجموعة بطريقة أخرى. إذا إلا خدينا واحد العنصر إكس ينتمي للمجموعة إف فهو يكافئ إكس ينتمي لموان بي جوج بي بحيث طونجون ديال جوج إكس فهو يساوي 1. إذا الآن فحنا غادي نقلبو على إكس. إذا إكس هما العناصر المكونة لهاد المجموعة. إذا يكافئ إكس ينتمي ناقص بي جوج بي بحيث طونجون ديال جوج إكس يساوي 1 فهو الطونجونت ديال بي على 4. إذا بالنسبة للطونجونت ملي تيكون عندكم طونجونت إكس يساوي طونجونت إكغيك، بطبيعة الحال إكس و إكغيك راه تيخالفو بي على جوج زائد كابي، فإكس فهو يساوي إكغيك زائد كابي. إذا هذا بالنسبة للطونجونت. عطينا تا الكوسينوس و السينوس، فسينوس إكس يساوي سينوس دي إكغيك، فهذه فقط كمراجعة الجدة مشترك علوم. فإكس يساوي إكغيك زائد جوج كابي، أو إكس يساوي بي ناقص إكغيك زائد جوج كابي. وبالنسبة للكوسينوس إكس يساوي الكوس ديال إكغيك، فإكس يساوي إكغيك زائد جوج كابي، أو إكس يساوي ناقص إكغيك زائد جوج كابي. إذا هذا السينوس وهذا الكوسينوس. إذا نحاولوا أنكم تضبطوا هاد حل المعادلات ديال الحساب المثلثي. إذا غادي نجي نطبقوا الحالة الأولى هذه اللي شفنا هنا. إذا يكافئ إكس ينتمي ناقص بي جوج بي بحيث جوج إكس يساوي بي على 4 زائد كابي. ولاحظوا هنا فخصكم تضيفوا افيك ولا حيث أن ك خصو ينتمي لزد. إذا ضروري من هذا الشرط هذا. إذا بما أن درنا مجهول اللي هو ك فخصنا نحددولو المجموعة لمن تنتمي. إذا هنايا بهاد الخاصيات هادو فك فهو ينتمي إلى زد. يمكن لي نضيفها هنا ك ينتمي لمجموعات ديال الأعداد الصحيحة النسبية لي زونتي غولاتيف.
إذا الآن نحاولو نجبدو إكس من هنايا. إذا إكس ينتمي ناقص بي جوج بي، بحيث إكس تساوي بي على 4 على جوج هي بي على 8 كاب بي على جوج و كاب زد. إذا الآن غادي نأطرو هاد إكس في هاد المجال. إذا لاحظو فإن عندنا إكس محصور قطعا ما بين ناقص بي و جوج بي. إذا يكافئ ناقص بي بي على 8 زائد كاب بي على جوج بي ناقص واحد على 8. غنتخلصو من بي أولا، ثم بعد ذلك لاحظوا أن 8 و جوج غنضرب كلشي في العدد 8 ناقص 8 واحد زائد 8 على جوج هي 4. إذا هي 4 كا و 8 بجوج هي 16. إذا الآن ناقص 8 ناقص واحد ناقص 9 4 كا و 16 ناقص واحد فهي 15. يكافئ ناقص 9 على 4 كا 15 على 4. إذا العدد 4 فهو موجب، ما قلبناش هاد الأعداد. عندي كا فهو ينتمي لزد. إذا غادي نجبد قيم كا كما شفنا سابقا اللي محصورة بين ناقص 9 على 4 و 15 على 4. إذا هاد العدد فهو ناقص جوج فاصلة، وهاد العدد فهو 3 فاصلة. إذا الأعداد الصحيحة النسبية اللي محصورة بين هاد جوج عددين فهي من ناقص جوج حتى 3، اللي هي ناقص جوج ناقص واحد صفر واحد جوج 3. وبالتالي فإن المجموعة اف إذا غادي نعوضو كا هنايا بهاد القيم هادو. إذا عندي إكس فهو بي على 8 زائد كا بي على جوج. إذا نحاولو نكتبوه على الشكل التالي باش يسهل علينا التعويض. نضربو هنا في 4 في 4 هي 4 كا بي على 8. إذا بالنسبة لناقص جوج غتعطيني ناقص 7 بي على 8. بالنسبة لناقص واحد ناقص 3 بي على 8. بالنسبة لصفر هي بي على 8. بالنسبة لواحد 5 بي على 8. بالنسبة لجوج 9 بي على 8. إذا التعويض فهو سهل. بالنسبة لثلاثة فهي 13 بي على 8.